السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما بك يا خبر؟ هل أصابك شيء لا قدر الله؟ ألا تدري إنني صاحب شأن عظيم وهمة كبيرة ومقامي رفيع. وما ذاك الشأن والهمة؟ أأنت ساذج وغبي إلى هذه الدرجة؟ لقد فهمت يا خبر ما تقصده. يجب أن تفهم إنني أكون مرفوعا دائما، سواء كنت مفردا أو جملة اسمية أو فعلية أو شبه جملة. لك هذه الأمثلة لتفهم أكثر يا صديقي المغفل. لا تغتر كثيرا بنفسك، احمد الله على نعمه وفضله أن جعلك مرفوع الرأس في كل الأحوال، ولكن لتعلم أن النعمة تزول إذا لم تشكرها. لن يستطيع أحد أن يزيل هذه النعمة وهذا الفضل، وسأبقى مرفوع الرأس ولن ينخفض أبدا. أفهمت هذا؟ كيف تقول لن يستطيع أحد أن يزيل هذه النعمة؟ لا تتكبر كثيرا بنفسك. ألم تعرف مقام كان وأخواتها؟ لا علم لي من كان وأخواتها. إن لها شأنا عظيما وفضلا كبيرا، وتستطيع أن تغير وظيفتك الإعرابية. ألم أقل لك إنك لا تفكر وأنك ساذج؟ ليس لأحد فضل علي. ما بك يا خبر؟ هل أصابك شيء؟ سأحملك حالا الطبيب. يا للهول يا المصيبة، أنقذني يا مبتدأ، أنقذني. لا بأس عليك، لا بأس عليك. لا تتركني يا مبتدأ، دافع عني ولا تجعل لي وضحوك أمامك. أنعمت مساء يا مبتدأ. أنعمت مساء يا سيدتي كان. ومن هؤلاء؟ هؤلاء أخواتي. مرحبا بأخواتك الفضليات. شكرا. اسمي ظلة. اسمي بات. اسمي أصبح. اسمي أمسى. اسمي ما زال. أنت دائما لطيف ومؤدب. شكرا. كيف سيواجه هذا الموقف الصعب؟ وماذا سيقول لكان وأخواتها؟ لقد سمعت كل ما دار بينك وبين المبتدأ. لقد أصابك الغرور وأنت تزهو بنفسك وتسخر منا جميعا. ألم تعلم وظيفتي الإعرابية؟ أنت من اليوم ستكون منسوبا بالفتحة، سواء كنت مفردا أو جملة فعلية أو اسمية أو شبه جملة، وتكون مجرورا بالكسرة نيابة عن الفتحة إذا كنت جمع مؤنث سالم، نحو كانت المعلمات مجتمعات. أما أنت يا مبتدأ فستكون اسما لنا وتبقى مرفوع الرأس، ولك شأن ورفعة وهمة وعلو. جزاك الله يا سيدتي كان. شكرا.